درتي المكياج خلاك ولدك دير المكياج، واخا درتوه خفيف، ماشي شي حاجة اللي غامقه. العكر غامق نيت، ماشي شي حاجة اللي غامقه. قال لك ما كنمرقش، ما عنديش اختي مع المكياج انا، واخا ما عرفتش تقولي لي خسارة الحجبان. هادشي غير ملأت الفراغ، والله ما درت حجباني، ملأت الفراغ فقط. شوف البنات، اليوم سميتو عندهم بالنسبة للعروسه هاد الليلة كديرها قبل من العرس بيومين، سميتها نالانغ function، نالانغ day. هاد النهار هذا اش كدير فيه هي؟ كيجيو عندها الناس القراب من عائلتها، كيجيو غير الناس اللي قراب من العائله، يعني عائلة كلها، سواء بنات العم، سواء ولاد الخال، من العمه، من الخاله، كيجيو كاملين ياك. العائله، اي واحد كيتعتبر من العائلة كيجي. كيديروا تبادل الهدايا، كيعطيو الهدايا ليها وكاين اللي كيعطيها لبعضياتهم، يعني عادي. مثلا حنا ماشي غنعطيوها غير هي، نقدروا نعطيو حتى ناس اخرين مثلا، فهمتوا؟ و اليوم كيكون بالضبط بالضبط محدد الخال ديالها، الا كان عندها خال ولا جوج، ثلاثه، اربعه، شحال ما كان عندها من خالها، هذا النهار تيكون مناسب ليه. هو كيدير خشب الصندل بودره تيديروا في جبهته. عرفتوا البنات اللي كيديروا واحد النقطة صفراء في جبهتهم؟ هذيك تيديروها الخال كيديرها في حناكو. حنا نهضروا على خال واحد، الا كان عنده جوج راه غيديروا نفس الخطوات. كيديرها خالها في حناكو وكي كيحتفل بها، كيخرجوا الماكله، يا اما كيعطيوها في الزنقة في سبيل الله، يعني كيديروا صف، كيعمروا بزاف ديال القدوره والناس اللي جاو كيعطيوهم ياكلوا في سبيل الله، يا اما قولوا معايا استغفر الله العظيم، يا العائلة كلها كيعطيوها يعني عراضه ديال الماكله، غدا ولا شوفي امتى داروها، بس غالبا كتكون في الغدا. حنا دابا حنا غادي نتغداو حيت العشية ما كيديروهاش، كون كانت في العشية كلشي في العشيه. انا كنعاود لكم داكشي اللي عاودي دابا، كتعرفوني كنتفتف، عارفوا المعلومة يلاه واخداها دابا. ايوا صافي. شنو اخر تيديروا؟ كيحتفلوا بها بلا بنتنا غتزوج و يتجمعوا يقولوا لها كلام زوين ويهنئوها ويفرحوها باش يوجدوها للعرس، باش ما تفهمتوا راكم عارفين، خصوصا الزواج اللي كيكون تقليدي عندهم هما هنا تيكون شوية صعيب على البنت وصعيب على الولد، خصوصا البنت. فماشي صعيب عليها كتفارق والديها وداكشي، حتى حنا عندنا هادشي، غير هما عندهم زواج تقليدي اكثر من حنا. دابا حنا باقيين مفتحين شويه، هما في village فتيكون عندهم، راه حنا عندنا في العربية تيكون باقي الزواج تقليدي. صافي اختي، هذا ما كاين، هذا هو السمية ديال هذا زعما هو هذا النهار. وحنا غاديين اختي عندهم نشوفوهم ونجلسوا معاهم واحد شوية وندوزو معاهم تيساره ونرجعوا ان شاء الله بحال عندنا للدار. هانتوما البنات، هذا الروز، هذا سمبر، وات كولومبو، وهذاك رسم في دار العروسه. شوفوا المتبقيات ديال المكياج البنات، ما اكليت والقيال فم دايرة فيه العكار بحال الطراس. شحال داك المكياج ديال التسعينات. والله يا اختي ما خلاناش نهضروا. هذه ثقيله، ماشي شراها، جاتني مع ديك gimbal، كتبين زوين ولكن ما بغاش تلصق ليا. ولاش ملصقات؟ مثلا مالي مطمنه لصقها هنا كمزيان. نمشيو لدار سميتها من دار العروسة، ماشي دارها، دارها دار امها، دار جداها، كلشي مجموع تما، مات راجلي والبقية كلشي مجموعين تما. اختي نمشيو نجلسو معاهم واحد شوية. شوفوا انا ماشي اجتماعية بزاف، فاش فهمتوا انا شوية عزيز عليا التقار، فهمتوا، عزيز عليا الحدوديه، تكون مناسبة وماشي مناسبة. يعني شوفي دابا حتى العشية عاد غادا نجلس معاهم شوية ونرجع في حالاتي. خلينا نمشيو باش جداتو تشوفوا هذا تلعب معاه شوية، حيت دابا دار العرس تما جده جالسة تما وانا خصني باش نجلس تما. شوفوا البنات لا لاصق في الصور. شو ما شاء الله، سبحان الله. شو يقولوا هذا؟ طاووس. غندورو حنا في العروبية. انت تجي عندي يا كنضحك معاك، غير صورتك اختي. فين جاية عندي؟ بنت لي تابعاني. ها babe. نعم. ها ياكل. And someone see this is the home where they used to. هذا ناس معبد صغير. هذا غانيش معبد صغيور هنايا. اللي صور دابا حين دايرين واده دايرينو هنا normalement. ما شفتو اول معبد دايرين زعما راه اشارة راه ان كاين المعبد هنا قريب. اجواء العروبية زوينة، فكرتني في عروبيتنا. راجلي ولدي هادين، هذا ما عرفت شنو هو. انا سنصور لكم البنات، نشارك معكم التبيعه، التبيعه يا ربيعة. شي دار وصل هيها غيكون اتساع، ما يكون حتى حد، حتى الجيران هنا ما يكونوش. شوف شحال عز عليا الخلوة، انا خلويه تعجبني الخلا قفار. حنا راجعين في الليل، شدينا بالجماعة تما والضحك والحنه. صراحة انا ما درتش الحنة على قبل ولدي، ما تيسكتش اختي انت واحد يديداتي تيبقاو صفرين، ولكن على قبل ولدي فهمتوا. المهم ان شاء الله من بعد نديرها، مثلا مطروش على الحنة انايا. هذاك حوايج ولدي ما بغاش يسكتو، ما بغاش نحيدو لجداه، تتحاول تسكتو. قلت لكم اختي مامي عطاتني poulet Colombo و تشاباتي. دابا حين قالت لي واش تاكلي تشاباتي، ما معاياش داكشي نسيتو كانت قالت لي. وانا عزيز عليا poulet Colombo مع ال curd، curd هنا اش تيقولوا له، نسيت، dahi بالهنديه هنا نسيت صراحة. كيعجبني ندير روز مع poulet Colombo، مع من كنت حامله بايان وانا كنت نحمق عليه مسكينه. مامي الصغيرة ديما كديروا ليا، ديما تديروا ليا، ديما كل نهار تديروا ليا، ما يمكنش نهار اللي ما ديروش ليا هو والباربه محكوكه مع الثومه وداكشي. ايوا صافي قلت لها لا شوفي راه وجدت لي، قلت لي شوفي راه غتلقايها واجدة في العشاء، اجي تعشي هنا باش تلقايها واجدة. ففاش كنا تما قالت لي عجوزتي، يعني نقول مامي الصغيرة ماشي عجوزتي، مامي الكبيرة هي عجوزتي. حين تكبر منها بشي عام ولا عامين خص احترام كتقول لها مامي كبيرة. صافي فقالت لي نزلت لك شاباتي كولي وهذا، قلت لولدها كول انا ما باغاش ناكل. قلت لراجلي غير كول انت انا باش ناكل، قال لي راه ما غتبغيش تاكل، خصك تمشي تما تاكل مع الروز، ما تبغيش تاكل الشاباتي. وهي دايرة ودارتو بالزربه مسكينه، دارتو وجدتو قلت لها كيدي معاك حتى ديالي كوليه تما. واخا اري صافي ما خديت معايا حتى الشاباتي، قلت يلاه مشيت تما نوع. واخا انا ما تعجبنيش الشاباتي بزاف، انا ما تعجبنيش الشاباتي و قولوا معايا روتي ما تعجبونيش. تعجبني الروز دوسة خاصة لا كانت ب ghee دوسة بالسمن، ويلي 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 بنينه بنينه زوينة، يضحك لك الخير وليدي، زوينة بنينه. ايوا تشوفوا كيسمعوني دابا. انا ولدي كنغني لي واحد الاغنية، ايه. عينك عينك عينك. تنغني لي واحد الاغنية سميتها كنقول لي ايان وليدي، ايان حبيبي، الكويده ديالي، وراه كيضحك دابا. زوين ديالي، ماما كتبغيك وكتموت عليك، يا نيتو، يا نيتو. دابا هو عزيز عليه هاد الاغنية حيت راه كبرتو بيها. كنبقى نغنيها ليه كيبقى يضحك، فهمتي؟ بحال كيحس بالامان، بحال ما عرفت كيرتاح، واخا يكون كيبكي كيجمعها، تيبقى يشوف فيا ويضحك. دابا ملي جيت كنغنيها ليها بقى كيبكي ليها باش يسكت الجدة، وانا نشد جيت وقفت حداه وبقيت تنقول ليه ويبدا يضحك. تقول لي علاش خاصك؟ هي ماشي قالتها كتنفخ ولا كتضحك، ولكن حسيت ديك الحرقة ديال ما كيفهمهاش وما كيعرفهاش. قالت لي خاصك تغني لي بلغتنا حنايا. قلت لها انا لغتك كنعرفها، تنهضر معاك بها، بقى لي نغني ليه بها. وبقات كضحك. قلت لها الصراحة نكذب عليك، لا عندكم انا ما تنعرفش نهضر، بصراحة ما تنعرفش نهضر بلغتهم، مازال خاصني وقت ان شاء الله باش نولي نهضر بلغتهم. ها انتم بنات، قلت لكم في الدار غنوريكم. هانتوما حلوة la crème. ايوا اختي، ما تديوش على درويله اللي مورايا، ماشي دارنا اختي، نحن غادي. انا اختي فين مشيتي كاين الروينه في اي دوله، وانا حنايا العياقه والشكل والبخ ما فيناش. المهم هذا البنات onion pakora اللي كناخذو في دلهي snacks، كياكلوها في الزنقة كتكون سخونه. هذه ديال تاميل نادو، شفتوها؟ هذه corn flakes مصاوبينها بالضرايب الكحوب ديال الذرة، وهذه الشيبس العادية اللي كناخذ ديما البنات. هادو cupcake عاديين، نكهة عاديه. واختي الحلوة ديال الدار ما خديتش منها بزاف. علاش؟ حيت انا شحال مرة كنرمي، ما كناكلش، هما فين اجي طالع لهم في راسهم. شنو هي هذه؟ Milk sweet، كديرها في فمك البنات كدوب. لادو لدو. لادو لادو، خديت غير جوج اختي، كذب عليكم، حتى انا تنرمي الحاجة الا كثرات عندي وما بقات هنايا في الصهد. هذا بيمو كوكيز، كيعجبني كوكيز ديال سميتو Hide and Seek. البنات زوين، تاكلو يعجبكم، خصوصا الا كانت شي كاس القهوه.